मजीद से कारी अली हसन साहब फरमाएंगे और उनके बाद क़िबला मोहतरम जनाब सैयद अज़हर अब्बास शिराजी साहब पढ़ेंगे। आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि इमाम बारगाह में तशरीफ़ ले आएँ। गुजारिश करूँगा जनाब कारी अली हसन साहब से कि वो आएँ और आज की मजलिस अज़ा का बाकायदा आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से फरमाएँ। जनाब कारी अली हसन साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल क़ुरआनि ज़िक्र। बलिल्लज़ीन कफ़रू फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़। कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़रनिन फ़नादौ वला तहीन मनास। वअजिबू वक़ाल अल-काफ़िरून हाज़ा सिह्रुन कज़्ज़ाब। अजअलल आलिहता इलाहन वाहिदन इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब। وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على واصبروا على
عليكم إن هذا إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل عتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا
قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت عهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وأزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل وقليل ما هم وزن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي السافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. برائے تجلیل ظہور امام زمان علیہ السلام.